لا يحب الله الجهر بالسوء من القول على من ظلمه وكان الله سميع عليم. إن تبدوا خيرا أو تخفوه وتعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا كثيرا. إن الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا من ذلك سبيلا أولئك هم الغافلون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسوله ولم يفرقوا بين أحد من أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألوك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتاب من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبين. ورفعنا فوقهم الطور مساككهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في سبته فأخذنا منهم ميثاقا غليظا فإما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير